مشاهدي قناة تونسنا، مرحبا بكم في الموعد اللي تعودتوا به، برنامج بونتو، ليميسيون اللي تعيشكم الديتاي نتاع الديتاي في البطولات الأوروبية، مباريات نهاية الأسبوع أبارتير من اليوم نهار الخميس حتى المباريات نهار الأحد، نعيشوكم كل تفاصيل المباريات والبطولات الأوروبية الكبرى. معايا كالعادة محللنا صادق قحبيش. مرحبا بك صادق. مرحبا بك بشير، ومرحبا بك كامل متتبعي قناه تونسنا ليميسيون تاعنا بونتو اكس. استنى فينا حاجه باهيه الجمعه هذه؟ تفرجنا على برشا كوره الجمعه اللي فاتت، اهداف عديده، مباريات فرجويه، ان شاء الله الجمعه هذه كيف ولا خير. وبيان سور عندنا برشا ما نحكيو في عندنا الفيستير وفي ياسر في اللعبيه وفي الكورجيه، عندنا برشا ناس تتبع والبرنامج لقى استحسان عديد المتتبعين خاصه البطولات الاوروبيه. صحيح، البطولات الاوروبيه الحقيقه في المشهد الاعلامي في تونس ما فماش معناها شكون يلتريت السوجي هذا. نحاولوا باش نكونوا خفاف الظل، نعطيو شويه ارقام، نعطيو كيلكو انسوليت دي نيوز اللي نجموا معناها يخليوا العباد يتفرجوا اكثر شغف نقولوا احنا ويتبعوا المباريات هذه. فما برشا مباريات اللي باش نحكيو عليهم بعد سي دي شوك، وفما مباريات ننتظروا زاد عديد المفاجآت، ان شاء الله نشوفوهم واحده واحده. الارقام والنيوز اللي يحكي عليهم صدق حبيش تلقاوهم على السيت نتاعنا buntu1x2.com، ولا على السيت الاخباري نتاعنا تلقاو فيه كل الاخبار اللي تهم الانديه والبطولات الاوروبيه. buntu sportsnews.com تلقاو فيه كل الرياضات، التنس، الباسكت، البوكس، الكريكت، فوتبول امريكان، الفوتسال والهوند. تعملوا انسكريبسيون، تدخلوا تحطوا البسودو الميل نتاعكم مود باس، تعملوا انسكريبسيون عاديه كانك باش تعمل انسكريبسيون نتاع ادريس ميل في السيت نتاعنا دونك buntu1x2.com buntusportsnews.com، ولا على البورتاي موبيل نتاعنا بونتو لايف. هذايا بالنسبه للادريس اللي تنجموا تتواصلوا بهم معنا. احنا باش نمشيو مباشره نحكيو على مباريات الليله، عديد المباريات، الكؤوس ماهيش خاصه بالبطولات لكن الكؤوس في القاره الاوروبيه. في فرنسا كاس فرنسا، غرينوبل تستقبل ستراسبورغ في اسبانيا، هذايا اللي باش نحكيو عليه. نصف نهائي الكوبا ديل ري، نصف نهائي اياب فالنسيا في المستايا تستقبل البارسا، كلوب بروج في بلجيكا تلعب ضد ستاندار دو لييج، وفي كاس تركيا غالاتا سراي يستقبل فريق كونيا سبور. لافيش نتاعنا اليوم ماتش يبدا بعد ساعه ونص تقريبا، فالنسيا في المستايا يستقبل البارسا. امامكم قادش ملاعب تحبوا برشا، وجيرار بيكي لاعب البارسا، المدافع الصلب للبارسا. نستناو مباراه كبيره. شغيب جيرار بيكي على التشكيله المحتمله للبارسا بعد اصابته المباراه الاخرى. نحكيو جوست رابيدمون على مباراة ذهاب دفاعية بحتة لفريق فالنسيا اللي اكتفى معناها بالدفاع في مناطقه، أكثر من 8 لاعبين وراء الكرة. رينا فريق البارسا حاول عديد المرات باش يتعدى كسوسوا من البلاكس من المحور ولا على الجناب. هبط فريق البارسا ب 4-4-2 من الاول، واللي حكيناه الجمعه اللي فاتت صار دونك لعب اليكس فيدال قدام سيرجي روبرتو، مي من بعد دونك ما نجمش ما توصلش البرشا باش يسجل اكثر من 443 تمريره في الشوط الاول فقط، اللي هو براتيكمون بارفوا لو دوبل تاع التمريرات في مباراه جمعيات اخرين. دونك البارسا حاول عديد المرات عن طريق ميسي بيان سور، من بعد دخل كوتينيو، يدخل كوتينيو تبدل الرسم التكتيكي، خرج اليكس فيدال دونك رجعوا ل 4-3-3 العادي، كوتينيو اكسونتري على اليسار، ميسي على اليمين. رولاسيون كبيره برشا ما بين سورتو ميسي وسواريز، كما قلنا سواريز في فورمه كبيره، 9 اهداف في 9 مباريات الاولانيين في 2018، اكثر جوليادور يسجل توا. وميسي اللي بالهدف اللي اعطاه لجيرار بيكي دايور يسجل في مباراه اسبانيول وعدل النتيجه، يولي اول لاعب في الاوروب يوصل لدوبل شيفر 20 هدف و10 اسيست. فورمه كبيره من لاعبي البارسا، لكن ما نساوش ما فماش حلول، معناها ما فماش على البنك حلول، لانه باكو الكيسر، لانه دينيس سواريز ايفونتويلمون لوكاديني ما همش قاعدين يعطيو في حلول، الا باولينيو براتيكمون كي يهبط بلاسكو سوارا كيتيتش ولا انيستا. حتى جيرارد ديلوفيو كان ينجم يعاون شويه، خرج ديلوفيو خرج مشى لواتفورد، واول ماتش في واتفورد سجل وجاب هدف وعاد مباراه ممتازه بعد 770
يوم من عدم التسجيل في البريمير ليج، لان نعرفوه كان في ايفرتون ومشى لميلان ومن بعد رجع للبرسا. سي اون ميني ديسيبسيون. كوتينيو الحقيقه مش قاعد يوري في حاجه كبيره. لازمنا نفهموا اللي كونه لازم ان سيرتان طون دادابتاسيون اللاعبين اللي يجيو البرسا باش يستانسوا على السيستم ميسي. معناها ميسي هو لو ديبوزيتير دو جو في البرسا، لازم هو الكابو. يعطيك الصحه، لازم الكل شيء يدور فهمني ابروبو دو ميسي. دايور كي سالوا جيرار بيكي قالوا شنو لو سكري نتاع السنوات هذه نتاع الانتصارات ونتاع لي تروفي نتاع البرسا، قال لهم كلمه برك الميسي. الدنيا معناها توقف ونقولوا احنا تبدا الامور ماهيش ماشيه. ميسي هو دوك في فينال كوب دوروب 2009 في الشامبيونز، ميسي سجل ضد مان يونايتد. في 2011 1-1 سجل ميسي في كل فينال براتيكمون يسجل. نرجعوا جوست للمباراه المره هذه، نتصور اللي فالنسيا باش يدخل بوجه مغاير. فوالا شنو اللي باش يفرق بين لالي والروتور في الميستاي؟ في اللالي خاومي دومينيك قدامه دو ريدو دو كات، وفما كان سانتيمينا براتيكمون وحده اسولين قدام. وداير فالنسيا طلعت شويه في ربع ساعه الاخرانيه ولا اوغمونتي معناها فهمتني، قدمت في الباري سونتر نتاعها وجابت دو تروز اوكازيون. كان جيسبر سيليساني هو الجارديان الثاني نتاع البرسا، مرنا هدف ولا اثنين. المره هذه نتصور اوسي بيان رودريغو كو سانتيمينا، والا زازا مع سانتيمينا باش يكونوا موجودين وباش يكون فما اكثر. حتى اخر ماتش في الشامبيونان مشى اكثر زازا سانتيمينا. يعطيك الصحه. اما فالنسيا ما مشاتش 0-0 تير كادري من فالنسيا كونتر اتلتيكو مدريد كيما حكينا المره اللي فاتت وتنبأنا لاتلتيكو مدريد باش تربح افيك ان سكور تري بوتي اون فادير، 1-0 2-0 كذا. دونك هذاك اللي صار. فالنسيا براتيكمون ما وصلتش 18 متر تاع الاتليتي، ما سدت حتى مره في الكادر اوسي بيان في الروتور كو في اللالي. حتى في اللالي ما سدتش كونتر اتلتيكو مدريد. وفالنسيا معناها باش تعرف ديموراليزي شويه ديبيوت سيزون هذه 2018 عملت 4 هزايم في 5 مباريات. اول مره مارسيلينيو غارسيا تورال اللي هو المدرب اللي جاي من فيلاريال يخسر 3 ماتشات دو سويت. دونك لاس بالماس مدريد ومعاها اتليتي وبيناتهم ماتش كوبا ديل ري. دونك ال دوا سو نقولوا احنا سو راشتي ان تو بتي بو. ان شاء الله نراو بونتوات وان شاء الله نراو بلوس دونجاجمون بلوس دونفي في لي دويل، خاطر فالنسيا عملت 4 فوتات فقط ضد اتلتيكو مدريد. معناها كي تحب تربح ماتش تاع كوره فما اونجاجمون، فما كاتيفيريا جوستا يقول الطلياني. سي با دو لا ميشونستي، مي لازمك تربح ثنائيات وتربح لي دويل نتاعك وتحاول كيفاش تربح معركه وسط الميدان. نتصور فما اهداف خاطر فالنسيا باش تحل اكثر اللعب بوجود غايا بيان سور على اليسار، كوندوغبيا وباريخا اللي هما لي دو بيفو ديفونسيف، مي اون ميم طون سي لي ميور معناها روليور بالنسبه للمهاجمين. نمشيو من مباراة الكوبا ديل ري بين فالنسيا ولا بارسا، نمشيو لمباريات غدوة، مباريات نهار الجمعة في أوروبا. سانت إتيان في الليغان في فرنسا تلعب ضد أولمبيك مارسيليا، في باش نحكيو عليها في إطار الجولة 25 من الليغان في فرنسا. في البوندسليغا لايبسيك تلعب ضد أوسبورغ. في إيطاليا السيريا فيورنتينا يوفنتوس. أتلتيك بيلباو في الليغا في إسبانيا تلعب ضد لاس بالماس. راسينغ جينك في بلجيكا تستقبل زولتا فاريغيم. وفي البرتغال فريق فيريرا يلعب ضد فريق تونديلا، لافيش اللي كنا باش نحكيو عليها. سانت إتيان في الشودرون في جوفروا غيشار يستقبل فريق لوام. وفلوريان توفان في فورمه كبيره كيف فريق لوام اللي فاز في مباراه الكاس نتيجه تاريخيه 9 بلاش ضد فريق بوك بيرناس. صحيح، مارسي في فورمه كبيره برشا. الحقيقه قاعده تعدي في مباريات هجوميه بحته. 6-3 كونتر ميتس. مارسي لي توفان كما كنا نحكيو من اول السيزون سي لان دي ميور فرونسي براتيكمون. توا مسجل 13 هدف وعاطي 10 اسيست. تعرف تو في الاوروب ولا يحسبوا برشا لي اسيست، معناها مشكل الاهداف قدام فيكير وقدام امبابي. اوكامبوس ماركا 3 اهداف في مباراه الكاس. ميتروغلو اللي عنده يلاقي عديد الانتقادات كيف رجع سجل اوسي بيان ضد ميس كو سجل معناها ضد بورك بيروناس. الحاجه اللي تحسب للمدرب اللي عنده اوناسيز، الحقيقه اوناسيز يخدم بها، معناها عنده سكوليت يقولوا بتاع الجمعيه. ومالوريزمون هذا ما يخدمش شيء من عبد النور لانه ما يدخل كان في مباريات الكاس، مش قاعد يلعب معناها في مباريات الشامبيونا. بيان سور وجود كل من ساكاي سيت اباريسيون منذ بدايه سيت اباريسيون فقط، صحيح. وحتى في الكونفرنس دو بريس اللي قبل المباراه تاع الكوب هو عبر عن الاستياء نتاعو، قال راني جيت مضروب وما تاقلمتش بالكدا ويحب لي شويه وقت وكل شيء. دونك نتمناو له باش يرجع في فورمه كما كنا نحكيو. دونك ساكاي باش يلعب على اليسار، مالوريزمون فهمني بونا سار يلعب على اليمين، دونك ساكاي اللي اوبليجي يلعب على اليسار. راميرو لوندو كالعاده في اللاكس، قدامهم بيان سور لو ميترونوم لويس غوستافو اللي بوجوده مارسيل تربح اكثر من 75% مبارياتها. زامبونغيسا الكامروني والاكواتور اوفونسيف سونسون اللي عدى ماتش كبير برشا، عطى 2 باس ديسيزيف، سجل هدف مع توفان. بيان سور بايت اللي هو وراء لاتاكون، والاتاكون اللي هو فالير جيرمان اللي نعرفك تحبذه برشا. دونك لاتاكون موديل اللي يخدم الخدمه، مطالب 18 هدف في السيزون، ماهوش مطالب باش يسجل 20 و25، مي اللي توجور لا، معناها اسمه موجود. نقولوا احنا
في التابيلا، وقت اللي لازم يكون يخدم ترافاي ديفونسيف هو اول واحد في الاوفنسيف، يدون بوكو دو سوليسيون، il ديزون، يخلي اصحابه يطلعوا في ظهره. ودايور هذا مش من الغريب، كان توفان وسونسون يعديوا من احسن معناها لي سيزون اللي توا في الكارير نتاعهم، خاطر بوجود فالير جيرمان. ميتروغلو قاعد يطلع بشويه بشويه. نتصور فوالا ميتروغلو ينجم يكون سوليسيون دو شونج بالنسبه لرودي غارسيا. بيان سور رودي غارسيا هما جابوا ميتروغلو وقتها في الميركاتو على خاطر يزافي بوزوان دان اتاكون اخر معناها، ونعرفوا اللي كونه مارسيلي تلعب ما مشاش من الاول، ما مشاش مش من الاول للتوا ما مشاش معناها مشى كي مباراة 3 ضد بور بيروناس الهاتريك بوتيتر الصحافه الفرنسيه عطاته شانس، قالت ها بلغه الكره ترشق. اما اليوم اسكو في الليغا باش يوري نفس المستوى ونفس الوجه اللي وراه؟ ينجم يوري جوار عنده دي كاليتي اكستراوردينير معناها فيزيكمون قوي برشا، جوتات نتاعو يلي معناها او دوسو دو لا موين، نقولوا احنا ينزل على تونديم ديفونسيف ادفيرس. داير مارسي ال غانيوري افوار ان بروفيل كيما كيكا، خاطر هي تتحكم في الكره وهي تتحكم في مجريات اللقاء. بون سانت اتيان كانت في باس خايبه برشا dans une très mauvaise passe، عملت 5 ماتش سون فيكتوار، لقات روحها بعيده 3 4 بوان على الزون دو ريليغاسيون. صار شونجمون دونترينور، خرج سابلي جي غاسي. سانت اتيان رجعت توا في لي دو ماتش الاخرانيين سورتو ربحت كون دوميسيل، ومن بعد ربحت توا اميان 2 بلاش بشكون بوجود ريمي كابيلا اللي هو ليكس مونبوليي بيان سور اكس زاد مارسي، بوجود زاد ماتيو دوبوشي اللي كان في دونك. اما صدق ريمي كابيلا مش باش يكون موجود في المباراه هذه، عنده كلوز في الكونترات نتاعو ما يلعبش كونتر مارسي، ما يلعبش كونتر مارسي بما انه جاي بري من مارسيل. صحيح، وهذه حاجه معناها بلوز او موان نستغربوها حتى في تونس ولات تتوجد. اي في تونس من الاول تتوجد، ما تحطش في الكونترا، ما تتوجد معناها انترانسيكمون، مي حاجه نستغربوها كونه معناها براتيكمون سانت اتيان سورا بريفي دو لان دو سي ميور زيليمون. نعرفوا اللي كونه يانم فيلا اللي جاي في الميركاتو اعطى ستابيليتي كبيره للوسط بوجوده هو وجود النرويجي ساينس، التالي لويك بيران لو كابيتان امبليماتيك معناها الفيغور امبليماتيك اللي هو زيدهم سوبوتيتش، ومعاهم نيوات سوبوتيتش، ومعاهم بيان سور دوبوشي على اليمين، ومعاهم ايضا دونك جابرييل سيلفا البرازيليان اللي جاي من اودينيزي. وتعرف اللي اودينيزي عندها 3 جمعيات، فاميليا بوتسو اللي يلعب في اودينيزي بعد يمشي لجرانادا وبعد يمشي لوتفورد، دونك هذا بعد ما عمل السيركوي هذا الكل تعدى سانت اتيان. دونك ان شاء الله راهو مباراه ممتازه، باريش قدام نتصور فما اهداف، وديما معناها سانت اتيان توا راجعه، مي اتونسيون هاي دي كونفنو كيما 0-5 اللي صار لها مع ليون ومشكله كبيره في الشودرون وجوفروا كيشار. جوست نكمل برقم في زوج مباريات الاخرى بين زوج فرق، مباراه انتصرت فيها لوام 3 بلاش ومباراه اخرى انتصرت فيها لوام 4 بلاش، دونك 7 بلاش في زوج مباريات الاخرى للوام ضد سانت اتيان. نذكر الساده المشاهدين انكم الارقام هذه الكل تنجموا تلقاوها على السيت نتاعنا بونتو ax2.com ولا على السيت الاخباري نتاعنا بونتو sportsnews.com ولا على البورتاي موبيل نتاعنا بونتو لايف. من الكلمه الاخرانيه بكل سانت اتيان ما تربحش في مارسي دوبوي 17 ans. دوبوي 17 ans دونك، وسانت اتيان ما ربحش مارسي من 2013. هذا باش نسكروا لافيش نتاع سانت اتيان مارسي. نمشيو لافيش اخرى نهار الجمعه حكينا عليها في السيريا، فيورنتينا تستقبل اليوفي اللي تشوفوا فيه صحيح. فيدريكو كييزا اكيد يذكرك اللاعب هذا عمره 21 سنه، اكيد يذكرك باتاكون كبير في البطوله الايطاليه. فيدريكو ولد الليجوند انريكو كييزا، بارما، فيولا بيان سور، سكوادرا تزورا. اليوم سور لو بابي الماتش هذا ايتي نقولوا احنا اون غروس افيش قبل دون لو تون، كان فما روي كوستا، كان فما باتيغول، كان فما قبلهم بيان سور باجو الكودينو، معناها مي سور لو بابي اليوم لافيش اللي ديزيكيليبري. علاش؟ خاطر اليوفي جاي من 15 مباراه تستقبل هدف وحيد فيهم، بوفون اكثر من 434 كلين شيت في ال 1025 مباراة اللي يلعبهم. غونزالو إيغوايين جاي في فورمة كبيرة، يسجل 3 أهداف في الدوزيام ميتان كونتر ساسولو. بون ساسولو ديفونس بورتا بيرتا معناها ديفونس بورتو فيرت، عاونت برشا اليوفي، لعبت مع اليوفي نقولوا احنا، مي كوميم متر 7 بوت معناها ساسولو في السيريا سي با فاسيل. ما نساوش اليوفي جات منقوصة من برزاق اللي تضرب في ليشوفمون، دخل في بلاصتو روغاني بجوده تضرب في الميتان، خرج دخل في بلاصتو بن عطيه، ماتويدي تضرب ما تقلقتش. داير ماتويدي سورا انديسبونيبل، ما ينجمش يلعب الشامبيونز، عنده بليسيور مسكولير جراد 2، دونك سي اون برشا غيابات في تشكيله اليوفي الاسامي برشا، برزاغلي كوادرادو ديجا مضروب، ديبالا زيدهم دوغلاس كوستا، بنديكت هو داس وبليز ماتويدي اللي ما ننساوش اللي كونه اليوفي عندها افكتيف تبارك الله، معناها يلعب زوج جمعيات في السيريا، الاولى تهز الكالشو، الثانيه تجي في الستة سبعة الاولانيين. معناها اليوم كي راهو الوسط نتاع اليوفي فما ستورارو اللي هو انترناسيونال ايطاليان ما يلعبش، ماركيزيو ما يلعبش، اليوم جيرالد كوادوا زاموا سامحني
فهمني اللي كان اليبوك معناها لفته من لفتات زمان كيف ما يلعبش. اليوم كيليني بن عطيه براتيكمون هذيك هي لا دوبليت فيو اللي كونه اوسي بيان روغاني كو بارزاغلي مضروبين، ليش شاينر على اليمين وباش يلعب نورمالمون ايغوايين وراه برناردسكي وراه ايضا دونك مانزوكيتش. دونك رجوع ديبالا نورمالمون يقولوا ديبالا ينجم يخلط للويتيام دو فينال كونتر سبيرز اللي نهار الاربعاء الجاي. الكلمه الاخرانيه على اليوفي تقبل 52 تير في الكادر فقط في 22 مباراه، ان ريكورد براتيكمون في العالم كامل. تقبل كان براتيكمون 2 تير كادري دمي بار ماتش، معناها هذا يحسب للفاز ديفونسيف الكامله نتاعها. تسجل العديد الاهداف، ما ننساوش ايضا اللي كونه اليوم ايغوايين 13 هدف، لكن نلقاوه في الماتشوات الكبار معناها ولا كيما نقولوا ان بارت تايم جوب، معناها وقت اللي الماتش يكبر وتطلع ايفونتويلمون فهمتني بوست امباليو معناها هو تلقاه. كلمه على الفيولا اون توتال نقولوا احنا شونجمون، ماهيش الفيولا نتاع قبل اللي نعرفوها تلعب معناها على التيتروات وتلعب ايفونتويلمون حتى على بريمير بلاس. اليوم في وسط الميدان نلقاو بيناسي، نلقاو دونك باديلج الكرواتي، نلقاو فيروتو الفرنساوي دار لي ماركا سوبرب كورنير ديريكت. القدام نلقاو دونك شوليتو سيميوني الصغير، دونك نلقاو معاه بيان سور فيدريكو كيازا، نلقاو جيل دياس البرازيليان اللي كان في موناكو. التالي تطلع شويه نقولوا استوري ميلينكوفيتش، معناها دون لو طون كانت الصلابه الدفاعيه نتاع الفيولا كانت هي تبني عليها بوجود دون لو طون غامبريني داينيلي توموفيتش، معناها سفاحه اونتر بارونتيز. اليوم توا موجودين كلهم في كيفو، مشاو مع بعضهم كل دونك كلهم يلعبوا مع بعضهم في كيفو. دونك توا فما كيلكو فريلوزيتي ديفونسيف في الفرنكي، اتموسفير سخونه برشا. جمهور نتاع الفيولا تقول له شنو تحب، يقول لك نربح اليوفي ومن بعد معناها ما عندي حتى مشكل نخسر مع الناس الكل. نشوفوا شكون باش تكون الاسبقيه نهار نتصور فما اهداف خاطر لاليو فيه واحد بلاش في اليوفي ستاديوم، اما نتصور عمناول صار مباراه ممتازه وتعمناول 2-2 زاد وفات، فما برشا تشويق ديما بين زوج فرق هذوما اللي يكرهوا بعضهم كره كبير برشا. من اخرتها برناردسكي 40 مليون دورو، دونك اليوفي فكتوا للفيولا. من فيورنتينا واليوفي نمشيو لمباريات نهار السبت، مباريات نهار السبت في البطولات الاوروبيه الكل. بدايه باش تكون بالبريمير ليج، دونك عفيش كبيره تستنى فينا نهار السبت. توتنهام يستقبل ارسنال في ويمبلي. بقيه المباريات ايفرتون كريستال بالاس، ونحكيو على ايفرتون اللي خارج من هزيمه كبيره ضد ارسنال. ستوك سيتي ضد برايتون، سوانزي ضد بيرنلي، ويست هام ضد واتفورد، ومانشستر سيتي ضد ليستر. الافيش نتاعنا قلنا في ويمبلي توتنهام ضد ارسنال، هاري كين ضد مسعود اوزيل. توتنهام حبيت نحكي برشا على توتنهام، على النول اللي خارج منه ضد ليفربول، الطريقه اللي رجع بها في المباراه فريق توتنهام. ونحب نحكي زاد على ارسنال اللي خارج من انتصار كبير 5-1 ضد ايفرتون. ونحكيو شويه على العلاقه مخيتاريان ارون رامزي واوباميونغ الجديد، الوفد الجديد على الفريق. بون هو احنا اون بو با ميو شوازير لي فيغور هذوما، معناها ما نجموش نلقاو دو جوار امبليماتيك اكثر من اللي حاطيناهم. قول لي علاش؟ هاري كين 100 هدف في البريمير ليج اكزاكتومون، 60 باليمين 26 باليسار و14 بالراس. 100 هدف في 141 مباراه. لو سول اللي عمل خير منه بيان سور هو الان شيرر في 124 مباراه فقط. هاري كين 14 اسيست من عند ديلي الي، معناها ريلاسيون بريفيليجي مع ديلي الي، 12 اسيست مع كريستيان إريكسن. هاري كين اللي ضيع ضربه جزاء الاولانيه اللي تحصل عليها بعد ما كان في اللورجو، واونتر بارونتيز فما ديبا كبير في الانجلتير قاعدين معناها بوكو دو كريتيك على خاطر سوا ديزون عمل لامبلونجون مع لوكاس كاريوس اللي هو الجارديان تاع ليفربول. اي سورتو اريك لاميلا زاد كيف موه في البينالتي الثانيه الزوز مع فان ديك وفان ديك يلقى في انتقادات كبيره، سورتو يذبح فيه. نعرفك تحبه جيمي كاراغر يذبح فيه، دونك اللي هو الاكس كابيتان امبليماتيك ليفربول. تفرجت المره اللي فاتت، دونك كاراغر ومعاها وين روني، دونك يحكيوا على اون فاز ديفونسيف تعبه شويه. ليفربول قبلت اللعب كونتر دونك سبيرز، خليت الكره لسبيرز. محمد صلاح قدم مباراه ممتازه جدا، لكن هاري كين بعد ما ضيع البينالتي الاولى الى يو لو كوراج لو كران باش يعدل في ال 94 في البينالتي الثانيه، وبالتالي يخلي لا ميم ديستانس ما بينه وما بين ليفربول اللي هي نقطتين. اليوم كالعاده سبيرز
وانياما يدخل يسجل نورمالمون في المباريات اللي سجل فيهم وانياما تربح فيهم سبيرز كل. المره هذه دونك ما ربحتش، لاعب كيني سجل الهدف ممتاز جدا. المره هذه ابارامون الجوج حب المباراه ما توفاش بانتصار اليوم. لا ومشالوا الاربيتر حكى معاه قال له يا ولدي لا ما نعرفش كان ريت الساده المشاهدين فما لقطه قاعده تدور على مواقع التواصل الاجتماعي نتاع الجوج بعد ما حط الاربيتر الحكم مساحه يعني لا بينالتي. الجوج عمل جيست بيده فرحان اللي دز مع البينالتي ودز مع جماعه توتنهام. نعرفوا عديد الحكام عندهم انتماءات لكن اللقطه اللي ريناها بالحق تحير نوعا ما. ساعات نقولوا اسكو بالحق الفرق تربح على ارضيه الميدان ولا فما حاجات اخرى تخلي الفرق تربح ولا ترجع في النول كيف يفودير توا معناها سبيرز في فورمه كبيره برشا اي سورتو بوكيتينو عطاه اون ستابيليتي كبيره للفريق نتاعو. دونك وجود سورتو فيرتونغن وسانشيز التالي كيف عندنا بيان سور كايل وولكر مشى مي جا في بلاصه ولد صغير اخر اسمه كايل وولكر بيترز ونفس الاسم براتيكمون. دونك ايضا عندنا كما كنا نحكيو ديمبيلي وبيان سور اريك داير. مي اليوم سبيرز مطالبه باش تربح سورتو هذايا لو ديربي اللي يكرهوا بعضهم. دونك اكثر وحيد في الانجلتير في لندرا نعرفوا فما دربي مع تشيلسي، دربي مع ويست هام، دربي مع كريستال بالاس، دربي مع واتفورد. مي هذوما زوز بالذات دونك لو ديربي لو بلوز اوديو. مسعود اوزيل 1006 اوكازيون دو بوت كريي من اللي بدا كاريرو في شالك 2006 منهم 459 خلقهم في ارسنال جابوا 50 بونتو. السيد هذا الكونترا نتاعو كان يوفى في جوان 2018 كيف اليكسيس سانشيز. دونك لي فان نتاع ارسنال نتاع الجانرز نفسه سعداء يمدد عقده 3 سنوات وبالتالي باش يقعد هو مع الارسنال خاطر سيتي بريفيزيبل دون لير اللي ما نجمش يقعد هو وسانشيز على خاطر لو كونترا اللي ميروبولون اي سورتو كي جابوا بيير امريك وباميونغ. نحكي لك على الريلاسيون دونك اللي حكيت عليه انت. ارون رامسي اللاعب رقم 20 يسجل تريبليتا معناه يسجل هاتريك في تاريخ ارسنال. تعرفش شكون اكثر جوار؟ هو تيري اونري. تيري اونري 8 مرات هاتريك وراه يان رايت. وبيان سور زاد ما نساوش اللي كونه اوباميونغ سجل في المباراه هذه، كوسيلني سجل. مباراه فرجويه ممتازه جدا مع خصم عنيد اللي هو ايفرتون. لكن رينا كل شيء جينيرالمون لي ديربي هذوما فيهم اهداف من الجهتين. نستناو دونك ديربي كبير بين توتنهام وارسنال نهار السبت. نمشيو مع الكلاسمون في البريمير ليغ البطوله الانجليزيه. في المركز الاول بالطبيعه نلقاو مانشستر سيتي من دون مفاجات. مانشستر سيتي 69 نقطه، المان يو في المركز الثاني ب 56 نقطه، ليفربول لي ريدز مركز ثالث ب 51 نقطه، تشيلسي مركز رابع ب 50 نقطه. تشيلسي اللي يبدو انه باش تغير المدرب، يبدو انه لويس انريكي باش يعاوض انطونيو كونتي. ولو انه انطونيو كونتي اكثر مانجير في الانجلتير عنده بورسنتاج دو فيكتوار 70.5%. بون جاتو موفيس باس خسر ايفونتويلمون دونك زوز ماتشوات كونتر بورنموث 0-3 وخسر دونك 4-1 مع واتفورد. مي مش هذا معناها لب الموضوع سيك هو ما دونك ما عندوش اون اونتونت كبيره مع البروبريتير ابراموفيتش وخرج حتى صرح في كونفيرونس دو بريس قال جيمري بيان اللي هما يوريوني شويه حب ويدافعوا عليها ويقولوا لي كنت يعمل معناها ان جران ترافاي. بون مالوريزمون ما تصورش حتى كان يخرج من تشيلسي باش يقعد بطال برشا. انطونيو كونتي يخرج من تشيلسي برشا كلام عليه في الميلان ايفونتويل، برشا كلام عليه في عديد الفرق خاصه في ريال مدريد ممكن يحضروا في الريليف نتاع زين الدين زيدان. مركز خامس دونك في البريمير ليج توتنهام 49 نقطه، ارسنال مركز سادس ب 45 نقطه، بيرنلي مركز سابع ب 36 نقطه، ليستر سيتي مركز ثامن ب 35 نقطه، مركز تاسع لقاو فيه بورنموث وايفرتون، مركز 11 واتفورد ب 30 نقطه، ويست هام في المركز 12 ب 27 نقطه مع برايتون وكريستال بالاس، مركز 15 ساوثهامبتون ب 26 نقطه، مركز 16 نيوكاسل ب 25 نقطه، مركز 17 سوانزي سيتي ب 24 نقطه مع كل من ستوك سيتي وهادرسفيلد. وفي المركز 20 والاخير نلقاو ويست برومويتش البيون ب 20 نقطه. جوست كلمه صغيره على لايستر، رابع مباراه من غير رياض محرز، ما يتدربش مع لايستر، متغشش برشا من لي ديريجون نتاعو لانه فريق السيتي كان عطاه 76 مليون يورو لانهم هما طلبوا اكثر، طلبوا 110. مشاكل كبيره. وقت اللي يلعب رياض محرز 40.5% فيكتوار، وقت اللي ما يلعبش 25% كاو. لايستر دون اون موفيس باس الحقيقه. ستوك
شردان شاكيري سجل اول مره بونتو بالراس، نعرفوه قصير قامه وشويه لكن جمعيته تخسر. السيتي ما تربحش، وكيفين دي بروين وبيب غوارديولا يقولوا اللي هما ان سون با اسي بروتيجي بار لي زاربيتر، سورتو اللي هما يحبوا اللعب الفرجوي ودونك يتمسكوا برشا بالكره، لكن فما برشا دي فوت فلاغرونت كيما على ليروي ساني اللي يغيب على مده شهرين، دافيد سيلفا كيف يغيب، ومان يونايتد مشاكل كبيره دون لير ما بين مورينيو وبوجبا اللي ما لعبش الماتش الاخراني كونتر هادرسفيلد، ولو انه اليكسي سانشيز سجل لكن ضيع اكثر من 32 كره. لوكاكو يسجل لكن ما يقنعش مره اخرى. باش نكملوا مع السيتي وبيب غوارديولا ورياض محرز، فما وعود على انه رياض محرز ينتقل لمانشستر سيتي في اول ايام الميركاتو الصيفي الجاي، دونك بروبابلمون فما كلام حتى على بري كونترا صار ديجا ما بيناتهم، ومحرز توا قاعد معناها يفي براد فير باش جمعيته تطيح شويه في السوم وزالونتور تاع 60 70 مليون يورو. نمشيو مع البوندس ليغا، مباريات الجوله 22 في المانيا. باير ليفركوزن تستقبل هيرتا برلين، بوروسيا دورتموند تلعب ضد هامبورغ، فرانكفورت ضد اف سي كولن، هانوفر ضد فرايبورغ، اوفنهايم ضد ماينز، وبايرن ميونخ ضد شالكا 04. مباراه 6:30 نهار السبت، هذه لافيش اللي باش نحكيو عليها. ليفاندوفسكي كبير في البايرن ميونخ، ولو انه هذا كينغسلي كومان ماهوش ليفاندوفسكي، امام شالكا 04 اللي يحتل المركز الخامس ب 34 نقطه. لكن يظهر لي نحكيو في المانيا على بايرن ميونخ في بلانيت وحدها، وبعد جيب بقيه الفرق. اول مره بعد الجوله 21 فريق يتصدر الترتيب بفارق 18 نقطه، معناها بايرن ميونخ اليوم عنده 6 مباريات ديفيرينس على الثاني اللي هو سي توت ان كورتيج، معناها من الثاني للسابع فما 5 نقاط فقط اللي هما دونك ليفركوزن، شالك، دورتموند، اوكسبورغ. دونك شالك اخر ماتش لعبت مباراه ممتازه في الشوط الاولاني كونتر فيردر بريم، شارك تلعب اون 3-4-3 معناها بوجود كل من لاعب نالدو، دونك صديق البرازيلي مازال يلعب 36 سنه، مع ناستازيتش لاعب السيتي السابق ولاعب الفيولا، معاه كيرر، فارمان جول. ما نساوش اللي كونه بيان سور بن طالب يلعب في الوسط هو وماكس ماير اللاعب الالماني الصاعد، كاليجوري يلعب على اليمين، اوسيباك على اليسار، وعندهم دونك ليني داتاك ممتازه بوجود امين حريت لاعب نوت السابق ودي سانتو كونوبليانكا. مشكله كبيره ما بين شالك وما بين بايرن ميونخ اسمها ليون غوريتسكا. ليون غوريتسكا نورمالمون باش ينتقل بايرن ميونخ في اخر سيزون، ليسبوار المون اللي الناس الكل تحكي عليه. شالك عدت مباريات طيبه كما كونتر بي كانت خاسره 4 بلاش في دورتموند ورجعت، لكن عندها ديو ديبا ما نتصورهاش الفي لو بوا مع المنشن كالعاده 6 بلاش في الكوب، اول دوبليت نتاع دوبيتا نتاع روبن ريبيري، معناها نقولوا احنا سجل الهدف السابع، دو لا روتين معناها دو لا جيستيون دو روتين. الماتش الاخراني كونتر ماينز في الاوبل ارينا 2 بلاش سون كورير دو ريسك، توليسو موجود، خامس رودريغيز سجل هدف ممتاز جدا. دونك الحلول موجوده. ساندرو فاغنر بدا هو المباراه يرتح شويه على ليفاندوفسكي. يوب هاينكنس اللي يطلب منه صديقه أولي هونس باش يمدد عقده، لانه اول مره في تاريخ الباير 50 هدف في 21 مباراه من اللي جا يوب هاينكنس سجلوا 50 هدف ريسيتال اوفنسيف. وما نساوش اللي كونه بايرن ميونخ معناها تهز شويه من الخساره كونتر باريس سان جيرمان، لكن كانديدات ري سيريو للشامبيونز ليج. المباراة هذه نتصور باش يكون فيها اهداف عديدة لان تاريخ مبارياتهم في العديد من الاهداف، لكن ما نساوش اللي شالك ريوسي تري بيان دونك في الاليانس. فما موتيفاسيون اخرى بوتيتر شالك كانه يحب يقرب للبوديوم، هو ديجا بعيد زوز بونتو على البلاصه الثانيه اللي دونك توا ليفركوزن دونك 35 هو ظهر لي 34 نقطة. دونك شالك ديما ريوسي بيان معناها مع المنشن من الفرق الوحيدة تعمل اكس مع المنشن تقلق المنشن. دونك نتصوروا مباراة فرجوية، ولو انه المنشن في البوندسليغا في طريق معناها مفتوح كيما السيتي بار اكزومبل في البريمير ليج. الشامبيونال الوحيد وباريس سان جيرمان دايور كيف بعيدة دونك برشا. الشامبيونال الوحيد في شوية إثارة هو دونك ما بين نابولي وما بين اليوفي في السيريا. نمشيو للكلاسمون في البوندسليغا في المانيا. دونك مركز اول نلقاو فيه بايرن ميونخ من دون مفاجاه 53 نقطه، بعيد برشا على المركز الثاني باير ليفركوزن ب 35 نقطه مع لايبزيغ. مركز رابع لبوروسيا دورتموند ب 34 نقطه مع شالكا 04. مركز سادس لانتراخت فرانكفورت ب 33 نقطه. مركز سابع نلقاو فيه بوروسيا مونشنغلادباخ وولفسبورغ ب 31 نقطه. مركز تاسع اوفنهايم ب 28 نقطه مع هانوفر. مركز 11 هيرتا برلين ب 27 نقطه. فريبورغ في المركز 12 ب 25 نقطه. ب 24 نقطه نلقاو فولسبورغ في المركز 13. مركز 14 لشتوتغارت ب 21 نقطه. مركز 15 ماينز وفيردر بريمن ب 20 نقطه. مركز 17 هامبورغ ب 17 نقطه. ومركز 12 نلقاو
كولن ب 13 نقطة. جست كلمة صغيرة على لايبزيتش اللي عدت مباراة ممتازة جدا في البوروسيا بارك ضد مونشن جلادباخ. سابيتسر 7 تير كادري براتيكمون نحاهم الجارديان الكل. تيمو فيرنر لاتاكون، نابي كيتا، وباميكانو، كلهم يزون ايتي الو في التوب 11 نتاع الجمعه نتاع الويك في البوندسليغا في فورمه كبيره. كولن زاد كيف انا با ديميريتي، ما نجموش نتعداو على البوندسليغا من غير ما نحكيو على ديبيو نتاع ميتشي باتشواي اللي هو في اول ماتش ليه مع دورتموند يسجل هدفين، يلغى له هدف ويعطي اسيست. دونك اوتون اللي عملوا في الستة شهور الاولانيين مع تشيلسي الكل يعملوا في مباريات وحيده. شورلو اللي يرجع ان طونك تيتولير ويسجل. بوليزيتش كيف نحسوا فما روح جديده بعد خروج اوباميونغ. دونك كيف عندنا هانوفر عملت 1-1 مع هامبورغ، دونك في صراع ان بو نتاع سورتو هامبورغ تفادي النزول. وفيردر بريم اللي اول مره تخرج من الزون دو ريليغاسيون. نمشيو مع الليغا في اسبانيا، مباريات نهار السبت. دونك نلقاو فياريال ضد الافيس، مالاغا تستقبل اتلتيكو مدريد، ليغانيس ضد ايبار، وريال مدريد يستقبل ريال سوسيداد في الجوله 23 من ليغا في اسبانيا. مباراه يحتضنها بالطبيعه ملعب سانتياغو برنابيو بين كريستيانو رونالدو واسير يراميندي. يرا هو ابن ريال سوسيداد لكن سبق له انه لعب في ريال مدريد. ويظهر لي ماتش من دون مقدمات، خلينا نقولوا ريال مدريد شو يدخل في صلب الموضوع خاطر الانتصار ولا شيء غير الانتصار بالنسبه للقلعه البيضاء. ما نساوش اللي كانوا ريال مدريد مطالب ايضا بالترشح للشامبيونز ليج، وبالتالي باش يضمن المركز الثاني او الثالث اللي يضمن له الترشح ديريكتومون للشامبيونز ليج. فما وراه فالنسيا، وراه فيلاريال، وراه سيفي. يارامندي اللي كان انتقاله ب 40 مليون يورو 3 ولا 4 سنوات التالي معناها شكل ضجه كبيره، لكن رجع اون بري توا سوسيداد اللي باعت انيغو مارتينيز اللي هو الديفونسور نتاعها، باعته لاتليتيك بيلباو اللي هو الديفونسور امبليماتيك نتاعها. دونك عدت مباراه كبيره مع الديبور، ربحت 5-0. ويليان خوزيه المهاجم البرازيلي الجوليادور يسجل 7 اهداف من 13 هدف نتاع سوسيداد في 2018، والسبع الاهداف هذه سجلها الكل في الشوط الاولاني، افتتح بها النتيجه علل بها دونك التقدم. فريق ممتاز، فريق واقف بالكدا، نقولوا راكز بالكدا، بوجود كل من خواني بزابي برياتو ويارامندي في الوسط. القدام كما كنا نحكيو دونك ويليان خوزيه، الوستوندو كيف عاطي في اون ستابيليتي كبيره التالي، والجارديان غيرمو رولي الجارديان الارجنتيني. مدريد بيان سور معناها الاقدام كما نحكيو لغه الكره، الاقدام في برنابيو المخ في سان فالنتينو معناها في 14 فيفري، خاطر المخ مع مباراه باريس سان جيرمان سورتو كي راهو باريس سان جيرمان اكثر اتاك في الاوروب 125 هدف، وراها السيتي ب 102. دونك مدريد اكوا ترومبلي مدريد اللي ماشي في احسن اياماتها صحيح، مع الوراق الاحمر الوراق الصفر، مع الاهداف تقبل حتى من باتسيني في دقيقه 89. ليفانتي خسرت 19 مره مع مدريد وتخسر وتخلط باش تعمل اكس مع مدريد في الماتش الاخراني، وكيف معناها قلقت برشا مدريد بيان سور كازيميرو مودريتش كروس معناها عندهم هما الحل حقيقه. كي يبدا لو تريو هذايا في احسن حالاته ويبوز لو بيي سور لو بالون، مدريد دونك تلقى الحلول. بنزيما حاجه باهيه، راجع في فورمه كبيره، 8 اسيست الايسكو دونك سي لاسيست مان بريفيرونسيال. غاريث بيل كالعاده ماتش الفوق، ماتش متوسط، ماتش اللوطه. الحقيقه مدريد تنقص لها حلول هجوميه، سورتو اللي كونه زيدان ما عولش برشا على بورخا مايورال، على لوكاس فاسكيز، على اسينسيو، ما نعرفوش علاش. اليوم نتصور حسب راي مدريد ينجم ينتصر في المباراه هذه، لكن سوسيداد باش يقلقوا برشا في فورمه كبيره. سوسيداد المشكل نتاع مدريد كما قلنا مش ماتش سوسيداد، هو ماتش باريس ووجود لا تورناد معناها الترسانه اوفونسيف مبابي كافاني نيمار اي سورتو دي ماريا. نمشيو للكلاسمون في الليغا في اسبانيا. دونك البارسا في المركز الاول كيف من دون مفاجات، 58 نقطه للبارسا. مركز ثاني لاتلتيكو مدريد ب 49 نقطه، فالنسيا الثالث ب 40 نقطه، ريال مدريد الرابع ب 39 نقطه تنقص مباراه، مركز خامس لفياريال ب 37 نقطه، سيفيا في المركز السادس ب 33 نقطه، 32 نقطه لايبر في المركز السابع. مفاجاه الموسم ايبر يربح سيفي 5-1 في مباراه كارثيه لفينشينزو مونتيلا، ثالث خساره ليه في الليغا. معناها لو بارادوكس يربح اتلتيكو مدريد على الرتور في الكوبا ديل ري، ومباريات شامبيونا يربح ماتش برك يعمل نيل ويخسر 3 ماتشات. وسام بن يدر كان موجود، باولو سارابيا احسن اسيست مان كان موجود، انزونزي كان موجود.
لكن دونك ايبار كاريمون مارشي سور سيفي، معناها مباريات رينا حتى اسبانيول عدت ماتش كبير برشا مع البرسا وكانت قاب قوسين باش تربح. ميسي داير ما لعبش، وكي ما يلعبش ميسي برشا ما تربحش. سيلتا فيغو مركز الثامن في الليغا ب 31 نقطة معاه فريق جيرونا. بيتيس مركز 10 ب 30 نقطة. ختافي في المركز 11 ب 29 نقطة معاه ليغانيس. اتلتيك بيلباو مركز 13 ب 27 نقطة. ريال سوسيداد مركز 14 ب 26 نقطة. اسبانيول برشلونة في المركز 15 ب 25 نقطة. الافيس مركز 16 ب 22 نقطة. ليفانتي في المركز 20 ب 17 نقطة. ديبورتيفو لا كورونيا ومعاه لاس بالماس في المركز 18 ب 17 نقطة. والمركز 20 والاخير نلقاو فيه مالاغا جوست في الليغا ب 13 نقطة. ديبورتيفو لا كورونيا تبدل المدرب كلارين سيدورف، كليما على ميسي ما لعبش من الاول لكن دخل في الدقيقة 60. والافيس تربح كونتر سيلتا فيغو. منير حدادي 5 اهداف 5 اسيست. وعندنا جيرونا دونك ربحت بيلباو كيف وبيتيس ربحت فيلاريال. دونك مفاجآت عديده. الماتش حكينا عليه الجمعه اللي فاتت اتليتي كونتر فالنسيا كان ماتش تري بوفر اون فادير تكنيكمون. كوريا انخل كوريا يسجل الهدف السادس ليه في السيزون. غريزمان يخرج تحت لي سيفلي. مشاكل كبيره ما بينه وما بين السوبورتير. اون بار دو روبتور اي بروبابلومون غريزمان قريب برشا من مان يونايتد. الاخبار اللي كنتوا تسمعوا فيها الكل، الارقام اللي كنتوا تسمعوا فيها الكل تلقاوها على السيت نتاعنا بونتو ax2.com ولا على السيت الاخباري نتاعنا بونتو سبورتس نيوز .com ولا على البورتاي موبيل نتاعنا بونتو لايف. فاصل ومازلنا راجعين مكملين في بونتو. بالأحسن واحد من برشا توانسة 7 صنايع والبخت ضايع، من صنع حجام لسونتر دابيل لصنع قهواجي. أما راهو بالأحسن سبورتيف ومستقبله بين عينيه. جرب الكورة وما مشيتلوش، دورها باسكيت تنس فولي ما لقى بها وين. هبط يضرب على مستقبله بيديه. النفع الله اللي نعلق الصباط. عاد قالوله تحب تماركي بونتو لا اورو لا دولار، هي العب بدينار. انت زاد بدنوس وتحب تنطر المصروف؟ سهل برشا، ادخل على بونتو ax2.com وكون كيف بالأحسن وابدا تكتك في مستقبلك. رجعنا معاكم مشاهدي قناة تونسنا في الجزء الأخير من برنامج بونتو. نجموا تابعونا كالعادة على السيت نتاعنا bonto.ax2.com ولا تابعونا على السيت نتاعنا bontosportsnews.com ولا تابعونا على البورتاي موبيل نتاعنا بونتو لايف. جديد في السيت نتاعنا أنه نجموا تتابعوا معنا من هنا فصاعدا الميني فوتبول. تلقاو كل الأخبار اللي تهم الميني فوتبول على السيت نتاعنا بالطبيعة، مع كل الأخبار في الرياضات الأخرى، الفوت، الهاند، الباسكيت، الفولي، الفوتبول الامريكان وكل رياضات الفوتبول الامريكان اللي مثل سوبر بول. سوبر بول صار واكثر سوبر بول دوزيام اكثر سوبر بول فيه دي بوان. وفيلادلفيا ايجلز اون فان كونت دونك ربحت نيو انجلاند باتريوتس. ماتش ممتاز كنا تفرجنا عليه نهار الاحد. دونك هذا كله تلقاوه على السيت نتاعنا ذكركم بهم bonto.ax2.com bontosportsnews.com ولا البورتاي موبيل نتاعنا بونتو لايف. نمشيو مع مباريات نهار الاحد في البطولات الاوروبيه. البدايه باش تكون مع ليغا في فرنسا. تولوز تستقبل بي اس جي. أونجي تلعب ضد موناكو. بوردو ضد اميان. مواجهه 100% تونسيه بين ديجون ونيس. عديد الوجوه، عديد اللاعبين التوانسه باش نلقاهم على ارضيه الميدان. غانغون تستقبل كان. وميتس تستقبل مونبولييه، فريق الياس الصخيري اللاعب التونسي اللي اعطاه موافقته باش يلتحق بالمنتخب الوطني التونسي. وسيرتينمون كان باش يكمل ويواصل في المردود اللي قاعد يقدم فيه مع فريقه مونبولييه باش يكون مع المنتخب الوطني التونسي في رحله المونديال في روسيا 2018. نبداو بتولوز بي اس جي باريس سان جيرمان. ديفيرونس دو كلاس واضحه برشا. نحكيو على لي ماتش الكل معناها رابيدمون. باريس سان جيرمان الحقيقه دون اون اوتر سفير معناها بعيد برشا. تولوز اللي راجعه ربحت الماتش الاخراني نيس دونك في الاليانس ريفيرا 1-0. بدلت لونترينور بيان سور دو بيف. ما نساوش اللي كونه صاروا لها برشا مشاكل في اول سيزون. هدف ممتاز من اللاعب الايفواري دونك غراديل. باريس سان جيرمان بيان سور كي راو باستوري، راو دراكسلر، راو تياغو موتا، راو ايفونتويلمون امبابي على البنك. دونك نفهموا لا كاليتي لا بروفوندور دي بون. اليوم لو سيلسو تو تيتولير اناموفيبل ولا لو سيلسو كما قلنا المره اللي فاتت، ولا هو السنتينيل ولا سديارا دونك ولا هو يعوض فيه. برشا عباد يخموا اللي كونه فيو الخبره نتاع لاس ديارا دونك اوناي امري براتيكمون باش يبدا به هو كونتر مدريد. باريس سان جيرمان في فورمه كبيره 125 هدف كما حكينا. اول فريق من حيث النجاعه الهجوميه، كل ماتش 4-5 اهداف. اون مارشون ربحت كيف دونك ليل الجمعه اللي فاتت براتيكمون 3 بلاش من غير ما عملت ايفور كبير. نيمار اونكور اون بيرل 29
امبليكي في 29 هدف 18 هدف و11 اسيست. دونك الى دوزيام بعد ميسي. موناكو اللي يجي من البعيد برشا في المباراة لي دوفان اون فادير، شكون باش يولي ثاني بعد باريس، تكون خاسرة 2 بلاش في الروشي في لوي 2 كونتر ليون. ليون تتقدم الا فيو ان بو موناكو دو شويه حقروهم. موناكو ناقصه سيدي بي ما يلعبش، الحارس سوبازيتش يخرج بعد دونك 15 دقيقه، ولكن ترجع وتربح اديس سورتو بعد ما خرج كيتا بلدي. بوردو كيف راجعه نصورها باش تربح فاسيلمون ضد اميان. في كلمتين ديجون نيس بسام السرار في مرتين افضل لاعب في تشكيله. بالوتيلي ما يلعبش، العديد من الغيابات في نيس. نتصور مباراه فيها اهداف كثيره، ديما مباريات ديجون فيها اهداف، عكس مباراه غانغون كون اللي هي تظهر مباراه معناها اكثر معناها مسكره. ميتس كونتر مونبولييه زاد كيف نتصور مباراه مش يكون فيها عديد الاهداف، ولو اني مونبولييه توا معناها اني با دون اون تري غروند ايبوك. نمشيو مع الترتيب في الليغا في فرنسا. دونك الترتيب هذايا قبل الجوله 3 وقبل الجوله 25 عفوا. بي اس جي في المركز الاول ب 62 نقطه، لو ام مركز ثاني ب 51 نقطه، موناكو في المركز الثالث ب 50 نقطه، ليون مركز رابع ب 48 نقطه، اف سي نونت مركز خامس ب 37 نقطه، مونبولييه مركز سادس مع نيس ب 34 نقطه، بوردو في المركز الثامن 32 نقطه مع غانغون، رين مركز 10 ب 31 نقطة، مركز 11 كون ب 30 نقطة، سانت اتيان مركز 12 ب 29 نقطة، ديجون مركز 13 ب 28 نقطة، ستراسبور مركز 14 ب 27 نقطة، مركز 15 نلقاو تولوز ب 26 نقطة، ثلاثة فرق في المركز 16 أونجي أميان ليل ب 25 نقطة، 3 ليستاك في المركز 19 ب 24 نقطة، واف سي ميتس في المركز 20 والاخير ب 18 مباراة كونتر ديجون اللي ما صارتش الجمعة اللي فاتت 3 ديجون واللي وقع تأخيرها ل 20 فيفري. نمشيو لمباريات السيريا، مباريات نهار الأحد في البطولة الإيطالية. سبال تلعب ضد ميلان، كروتوني أتلانتا، ونابولي لاتسيو. في كلمتين نابولي لاتسيو. نابولي لاتسيو معناها صراع ما بين متصدر الترتيب 60 نقطة، أول مرة في السيريا نابولي يخلط بعد 22 جولة. الثاني بعد سيزون 2006-2007 الانتر ب 63 نقطة. نابولي يريكوبير 18 نقطة من سيتواسيون تاع زفانتاج يكون خاسر، دونك عنده ام كبيره. دونك سو سون دي جوور غيريين نقولوا احنا. هامسي كالعاده هو المترونوم بوجود جورجينيو اللي يمس في 105 كوره اون موين بار ماتش. الان لانفاتيغابل بريزيليان. والقدام رب ضارت النافعه اركاديوس ميليك تضرب مارتين عمل ليغامون كروزي، جابوا بافوليتي ما لعبش، تلفتوا لقاو ميرتنس متر 68 حطوه هو فالسو نويفي معناها. دونك قاعد يسجل في اهداف عديده ودرنييرمون دونك مازال كي ماركا كونتر بينيفنتو. ما نساوش اللي كونه نابولي عندها صليبه دفاعيه كبيره بوجود كوليبالي زاد راول البيول، بيبي رينا يعدي زاد في سيزون كبيره. الميلان كونتر سبال بعد التعادل نقولوا احنا خلينا نقولوا في 70 دقيقه الاولانيين مارينيش ودينيزي. كالابريا ياخذ ورقه حمراء والميلان تقعد اديس وتعدل النتيجه. اتلانتا كروتوني ماهوش ماتش سهل كما برشا عباد يتصوروه. كروتوني اسبقيه لشكون؟ اسبقيه الكروتوني قدام اتلانتا لانه عدت ماتش كبير، سورتو كورداز عدى ماتش كبير. دونك حارس اتلانتا حارس كروتوني كونتر الانتر عدت ماتش دونك في المياتسا ممتاز برشا. نمشيو للكلاسمون في السيريا في ايطاليا، نلقاو نابولي في المركز الاول دونك 60 نقطه، قدام اليوفي نقطه فارق 59 نقطه للسيدة العجوز. في المركز الثالث لاتسيو ب 46 نقطة، الانتر مركز رابع ب 45 نقطة، روما ب 44 نقطة، مركز خامس سامدوريا سام ب 38 نقطة. في المركز السادس مركز سابع لأتلانتا ب 36 نقطة، مركز ثامن ميلان ب 35 نقطة، اودينيزي تورينو في المركز التاسع ب 33 نقطة، فيورنتينا مركز 11 ب 31 نقطة، بولونيا في المركز 12 ب 27 نقطة، مركز 13 نلقاو فيه جنوا وكالياري ب 24 نقطة، كييفو فيرونا ب 22 نقطة مع ساسولو في المركز 15، معاهم كروتوني مركز 17 ب 20 نقطة، سبال مركز 18 ب 17 نقطة، هيلاس فيرونا في المركز 19 ب 16 نقطة، وبينيفنتو في المركز 20 والاخير بسبعه نقاط. كلمتين صغيره على روما، تسجل بعد 43 سيكوندا سنجي سوندير اللاعب التركي تربح 1 بلاش بعد 6 مباريات ما تربحش، 3 تعادل و3 نول. الانتر 10 مباريات توت كومبيتيسيون كونفوندو ما تربحش، منهم 8 في السيريا، 6 تعادلات وزوز خسائر. ولازيو سكونفيتا شوك خساره كبيره برشا كونتر جنوا 2-1.
معناها جروس سوربريز. جنوا تماركي لكن الاربيتر ينحي البونتو لاكسالت، يعاودوا يلعبوا دونك ويعاود لاكسالت هو بيدو بالراس يماركي في ال 94. مباراه ممتازه كنا تبعناها نهار الاثنين. سامدوريا تورينو كيف مباراه ممتازه، برشا مباريات فرجويه في السيريا. نمشيو للبوندسليغا، مباريات نهار الاحد في البطوله الالمانيه، شتوتغارت بوروسيا مونشن جلادباخ وفيردر بريمن فولسبورغ. كلمتين خفاف. دونك مونشن جلادباخ مطالب بون رياكسيون بعد الخساره كونتر لايبزيتش، ما وراش معناها مستوى كبير. اليوم هو قريب برشا للي بوزيسيون اوروبيين. المباراه الثانيه كان نجموا نشوفوها فيردر فولسبورغ كيف فيردر بريم اول مره تخرج قلنا من زون دو ريليغاسيون، وفولسبورغ كيف مش بعيد برشا. دونك نتصور المباراه الاولى باش يكونوا فيها العديد من الاهداف، المباراه الثانيه ان بو بلو كريسبي. نمشيو للليغا في اسبانيا، مباريات الليغا دونك 4 مباريات. سيفيا جيرونا، البارسا تستقبل ختافي، سيلتا فيغو ضد اسبانيول، وفالنسيا ليفانتي. هذايا ديربي فالنسيا في البطوله الاسبانيه. نمشيو للليغا في فرنسا، ستراسبورغ تستقبل 3، نونت ضد ليل، وليون غان فريق وهبي الخزري. بالنسبه للبريمير ليج نهار الاحد المباريات هدرسفيلد بورنموث، نيوكاسل مانشستر يونايتد ساوثهامبتون ليفربول. فاش نجموا نتفرجوا في هذا مباراة صعيبة المان يونايتد في سان جيمس بارك، ومباراة صعيبة لليفربول في سانت ماري ستاديوم ضد ساوثهامبتون. جمعية معناها تري سوليد الحقيقه. سيدريك شوارز على اليمين البرتغالي، راين بيرترون على اليسار، في الوسط عندنا هوت، عندنا معناها ستيفنس، عندنا يوشيدا، روميو الاكس ماسيا بارسا دونك موجود في وسط الميدان، ستيفان بوفال، جابياديني خذاو كاريو من موناكو. جمعيه معناها ممتازه الحقيقه، تفرجت عليها برشا مرات. ساوثهامبتون باش يكونوا فما اهداف. هدرسفيلد كونتر بورنموث، زاد نتصور اللي يكونوا مباراه باش تكون اقرب لبورنموث كو هدرسفيلد. كما كنا نحكيو مان يونايتد مش في احسن حالاته، حتى كي يربح بار لو بلو بيتي دي سكور. فما مشاكل كبيره ما بين بوجبا، ما بين لوكاكو، ما بين مورينيو، وفما اقاويل تقول اللي مالغري اللي مورينيو مدد عقده بروبابلومون كان باش يتواصل المشاكل اللي عنده مع اللاعبين ينجم يرحل. ابره قريب برشا لالي جالاكسي. دونك هذم هما جروسو مودو معناها انطباعاتنا المباراه هذه. نمشيو مع السيريا، مباريات نهار الاحد في البطوله الايطاليه، ساسولو تستقبل كالياري، كييفو جنوا، انتر بولونيا، ساندوريا فيرونا، تورينو اودينيزي، ولايس روما تستقبل بينيفنتو. صحيح، ايس روما بينيفنتو مباراة على الورق معناها 100% ايس روما اللي هي مطالبة دو سو ريكونسيليي مع البوبليك نتاعها. لي شوا برشا، عندها بيروتي، عندها شعراوي، ستروتمان، ناينغولان يلعب رقم 10، سنجي سوندير اللاعب التركي. فرطت في اميرسون بالميري لارير جوش دونك تشيلسي ب 26 مليون يورو، لكنها خلات ايدين زيكو اللي هو دونك نقولوا احنا لا فورس ترونكيل نتاع روما. مباريات ساسولو بعد 7 بلاش ضد اليوفي مطالبه بالرياكسيون مع كالياري. جنوا تعدي في مباريات طيبه للغايه، الحقيقه انها با ميريتي الخساره مع اودينيزي في الجوله اللي قبل هذه، وتوا ربحت لاتسيو. لينتر 10 ماتشات كما كنا نحكيو لازمها تنتصر. سامدوريا كيف بوجود لو تريو لينيتي توريرا وباريتو في الوسط قاعد تعدي في مباريات ممتازه جدا بيان سور بوجود كوالياريلا وغاستون راميريز الأوروغواياني اكس بولونيا اي ساوثهامبتون. وعندنا تورينو اودينيزي اللي ننتظروا فيه اهداف كبيره. اتونسيون اللاعب بيانكتو اللاعب سلوفاكي في اودينيزي قاعد يعدي في مباريات ممتازه برشا. باش نقفلوا الكل صادق، انا لافيش اللي نجموا نتبعوها اكثر مباراه في المباريات الكل مش في ايطاليا. في المباريات الكل توتنهام ارسنال نهار السبت، ما عندنا جمعه وسبت وحد. نتصور نهار الجمعه عندنا سانتي وام في الشودورون سي مارسيي مع لي مارسيي بلوتو سافا يتر معناها حاجه. بار كونتر نهار السبت عندنا مدريد كونتر سوسيداد، وعندنا بيان سور ماضي ساعه ونص سبيرز كونتر ارسنال. وفما شكون ينجم يتفرج على معناها الماتشات يبداو مع بعضهم. فما دي كونفيرنس في المانيا، فما مولتي بريمير معناها دو بريفيرونس. احنا نعملوا كيك الحقيقه بور نو با راتيو كان ماتش في اللايف الحقيقه. هذا كل دونك تنجموا تتابعوه معنا على السيت نتاعنا buntu.x2.com ولا على السيت الاخباري نتاعنا buntu.sportsnews.com ولا على البورتاي موبيل نتاعنا بونتو لايف. امامكم السيت كالعاده، تعملوا الانسكريبشن نتاعكم، تدخلوا تلقاو كل الرياضات قلنا من هنا فصاعدا. ايضا باش تلقاو الميني فوتبول مع الفوت مع الهوند مع الباسكيت ومع كرة القدم الأمريكية اللي قال لكم صدق قحبيش راي وفات انتهت. إن شاء الله نرجعوا لها السيزون الجاية، نركزوا مع الام بي اي كما قال الصدق قحبيش. يعطيكم الصحة اللي تبعتونا طيلة البرنامج. احنا كيما كل نهار خميس نتقابلوا إن شاء الله الخميس الجاي 8 نتاع الليل في نفس المكان نفس القناة، قناة تونسنا. باي باي، صباح على خير.